انا لا عندي كتلة سياسية ولا عندي كرسي بالبرلمان ولا انتظر كرسي بالبرلمان ولا انتظر اسوي كتلة سياسية. واذا رايتم صورتي يوما مرشح بالبرلمان اضربوها بالاحذيه. قال اذا تشوفوني مرشح للانتخابات تضربون الصور بالقندره، فهاي احنا جاي نضربك بالقندره على مود لا تقول ما ضربوني بالقندره، احنا جاي نضربك.